سلطة اليوز والرمان التركية، سلطة الجوز عين الجمل بنات. هذه سلطة أنا وايد أحبها، بس اليوم راح أضيف لها أفوكادو تصير كذي أدسم وألذ ونزيد القيمة الغذائية. شوفوا عندي هني كنا بتسوون سلطة خضراء عادي، خس، خيار، طماط، بقدونس، نعناع، رمان، وعندي هني بعد بصل أخضر أو بصل عادي كيفكم، هم يحطون بصل عادي، أنا أفضل بالسلطات البصل الأخضر. اوكي، اخلط الحين هذه المقادير، بعدين راح احط فوق الافوكادو والجوز التركية اللي وايد احبها. الحين الافوكادو فوق السلطة، قصيته وهو بالقشر عشان يطلع معاي بسهولة. اوكي، راح نطلعه بهذا الشكل ونحطه فوق السلطة كطبقة أخيرة. هي بدون افوكادو، تقدرون تسوونها بدون افوكادو، بس انا احب اسويها مع افوكادو. راح نعصر ليمون على طول على الافوكادو علشان لا يتغير لونه، لا يتأكسد. هذه اخر حب. اوكي، ليمونة معصورة على الافوكادو على طول علشان لا يتغير لونه. وفوقه راح نحط ريوز، كسرته انا شوية عشان يصير سهل بالاكل، نحطه بهذا الشكل. بالنسبة حق الدريسنج الحين بصور لكم طريقته. طبعا ليمون، حطينا الليمون احنا خلاص، ودريسنج السلطة العادي. بس خل اصور لكم بنات اليوز المستخدم، هذا الجوز عين الجمل مو البيكان. اوكي، هذا المفروض نحط ليمون مع الدريسنج، بس لان انا حطيت هني فخلاص ما ابي السلطة تصير وايد حمضة، فحطيت ملح، حط نعناع مجفف، ونحط دبس الرمان، هذا هم يترسونها دبس الرمان، وخلصنا. اوكي، وزيت زيتون، وخلصنا.